بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. المتعارف عليه أني بستطيع أعلق على أي مقطع فيديو موجود على اليوتيوب طالما أنه التعليقات كانت مفعلة، لكن في خاصية بإمكاني الرد فيها على فيديو بواسطة فيديو. يعني لو كان في مقطع فيديو مثلا بيشهر في رجال الأعمال في كوكب المشتري، وأنا عندي موقف آخر إنه لا، يعني رجال الأعمال في كوكب المشتري عم بيشتغلوا مليح ووضعهم لوز وكل شيء 100%، بقدر أرد بواسطة مقطع، إما إنه يكون هذا المقطع من داخل قناتي، أو مقطع أقوم بتحميله، أو مقطع أقوم بتصويره مباشرة. بس لازم أنوه قبل ما أستمر بأنه هاي الخاصية في حال كانت معطلة من قبل صاحب القناة يلي بدنا نرد عليها بمقطع فيديو ما بالإمكان استخدامها. أسفل المقطع بالمكان المخصص للتعليقات النصية بضغط على إنشاء رد على فيديو. هلأ إما إني بقوم باختيار مقطع من المقاطع الموجودة عندي أصلا في قناتي، أو بضغط على تحميل فيديو. إذا بدي أختار مقطع من المقاطع الموجودة عندي على قناتي بضغط مثلا أي مقطع عشوائي وبضغط على استخدام الفيديو المحدد. هلأ إذا بدي أقوم بتحميل مقطع من جهازي أو تصوير رد مباشر على المقطع الموجود في تلك القناة، بضغط على تحميل فيديو، بضغط على البدء، بيعطيني برضو تذكير هون بأنه راح يتم نشر الرد في حال الموافقة. إما إني بقوم بالتحميل العادي من جهاز الكمبيوتر خاصتي، أو بقوم بالتقاط صورة باستخدام كاميرا الويب. بضغط على التسجيل، بعطيه الإذن، بضغط على Allow، بعمل Close، وبضغط على بدء التسجيل. بعد ما أقوم بإنهاء التسجيل بضغط على إيقاف التسجيل، بعدين بضغط على تحميل. وبهيك أنا بقدر أسجل رد بواسطة استخدام مقطع فيديو.